بسبابكم نتوما اللي لحتوا لي تصاوري، واخا مزيان. فاذا بيا كنتفاجئ بتليفون فيه تهديد مباشر على تصاوري ديال خوله الفايد. ففاش وليت كنتهدد بصوري، وليت كنتهدد بزاف الحوايج، النقاب ما بقى كاين والو. فاش انا وجهي تعرى في السوشيال ميديا ومازال كنتهدد انه غيتلاحوا تصاور في هذه السيمانة، طبعا اللي ما غير المخلين بالحياء، طبعا اللي هما مستورين، وطبعا اللي ما فيهم شي حاجة فيها قلة الحياء، اللي غا في ال piscine في داري عاطياهم لبعض الصحابات اللي كنت كنصحابهم صحابات، ولكن طلعوا كلبات وطلعوا قليل الترابي وداك الشيء بغاو يوصلوا ليه. ولكن بغيت نريحكم، حيدت النقاب ودرت حجاب شرعي، صافي ارتاحيتو. قلتو غنوصلوها تترعد، ها هي بدات كترعد. قلتو غتوصلوها باش تحماق، حمقتوني طحت في السبيطار. قلتو غنوصلوها غتفرح، فروحتوني. باقي كتحطوا فلوس باش تعريو لي زعما وجهي. انا خرجت بوجهي عريان، لا اكترث لاحد. ياك وجه المرأة ليس بعورة، ياك وجه المرأة ليس بعورة، وانا عريت وجهي. عائلتي كلكم سمحوا لي، ولكن حتى حد ما حس، ولكن حتى حد ما حس بيا، حتى حد ما حس بيا نهائيا، حتى شي حد. خويا اللي خويا ابراهيم وتصاوري فاش نشرو ما بغاش يتبع القضية، قال لك انت اش داك تروحي تصاورك اصلا الدريات صحاباتك، اش داك اصلا تصيفط لهم وجهك عريان. خويا صايب تا هو من قبيلة هو كيعاير وكيسب وقلب لي ال volant، كان قلب لي الطريق، ولكن شغلي هذاك داكشي اللي كتخافوا اللي خايفين منه طيحوني فيه، انا طلعت لكم به صافي. قلبوا على شي حاجة اخرى، يلا قلبوا على شي حاجة اخرى صافي. وصلت للمبتغى ديالكم، مبروك عليكم، ربحتوا الحرب. ربحتوا الحرب. لأول مرة خولة غتخسر شي حاجة، خسرت وجهي صافي، خسرت وجهي تارة. واش انا باركة في الدار وكيوصلوني تصاوري، تقت الصحابات، تقت الصحابات كل شوية عطي ال groupe حطوا لها وجهها بلا نقاب ولا بالنقاب، ها هو وجهي. يلا ارتاحوا، الله ياخذ فيكم الحق. ولكن صافي بقى عندي حتى شي حاجة غنتهدد بها، وجهها هو عريتو، ياك ماشي حرام صافي، ياك ماشي حرام، ياك ماشي حرام. وانا لبست الحجاب الشرعي وبقيت نشرب الدواء باش ننعس، الدواء اللي وليت كنشرب سبابكم بقيت كنشرب، وجهها هو عريتو، مبقاش عندي احساس، احساسي مات ولا قلبي قاصح، مبقاش عندي غير على وجهي. مادام وجهي تنشر وتنشروا تصاوري بشعري عريان صافي، علاش نخبي وجهي؟ مبقاش عندي علاش نخبيه، ما بقاش له داعي باش يتخبى، لانه ديك الحرمة اللي كانت مخبيه تعرات، من هبه ودب شافها. فما ما كاينلاش واحد الحاجة من هبه ودب شافها صافي غتبقى مغطيه، صافي كلشي شافني، كلشي شافني. الجروبات والبارح كيتصيفطوا لي تصاور faux compte ديالي تحطوا في ال groupe. شحال كنت نبقى ندخل نطلب في les pages، كندخل نطلب les pages وخلصت les pages باش ما يحطوش تصاوري، وتخلصوا فلوس صحيحه باش تحطوا تصاوري. علاش تعرفين نقطة الضعف ديالي النقاب؟ ايوا صافي راكم نجحتوا دابا صافي. يلا بغيت نقول لكم مزيان اللي نجحتوا، فهمتوا مزيان. السلام عليكم، كانت معكم خوله الفايد. الناس les fans ديالي اللي كيبغيوني كخوله منقبة، ما عرفتش واش غيقبلوني كخوله ديال الخمار، ما عرفتش، ولكن كنتمنى لكم تقبلوا خوله جديدة، لان وليت كنصبح في التهديد، صباح وجهيه وانا منقبة وتحكرت كمنقبه. تصاوري ديال وجهي عريان، حيت عارفين نقطة الضعف ديالي. فصافي دابا وريتو العلن، اللي بغى يهزو يحطو، مابقاش كيهمني. صافي هادشي اللي كاين. كنت قادرة على الحرب، خسرت هاد الحرب اللي خسرت فيها. صافي هادشي اللي كاين. كانت الحرب قوى مني لان الموضوع فيه نقابي. هادشي اللي كاين. ال piercing اللي تقالت كديرها تحت النقاب. صافي هادشي اللي كاين.